السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم كرواسون كبير، واحد ملح وواحد بالشوكولا. لهذا الغرض كنحتاجو عجين مورق، كنفردوه بهذه الطريقة كما كتشوفوا. اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك وفعل جرس الانذارات باش يوصلكم الجديد. كنقطعوه على شكل مثلث، كنعملو جوج مثلثات بحجم كبير، كنلويوهم على الشكل العادي ديال الكرواسون. الاولى كنعمروها بالشوكولا، قطع الشوكولا، ونلفوها عادي كما كتشوفوا، والثانية كنخليوها خاوية حيت من بعد غادي نعمروها. كنسخنوا الفران على 180 درجه، كندهنوا الكرواسون بالبيض، كندخلوهم الفران مدة 15 دقيقة. يعني الطريقة العادية ديال الكرواسون، غير هادو بحجم كبير. الكرواسون الثانية كنفتحوها، كنديروا la sauce ديال البيتزا المعروفة، كنديروا قطع الدجاج، ويمكن لكم ديروا اي حاجة نتوما بغيتوها، لكم الاختيار. من بعد كنزيدوا la sauce، كنديروا البيض اومليت، ومن بعد كنعمروها بالفرماج محكوك. كما كتشوفوا كتجي هائلة ورائعة، سهلة وسريعة. وحده بالشوكولا كما كتشوفوها هي، كنديروا فوق منها سكر glacé. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like، ولا عندكم شي اقتراحات ديروهم في commentaire. وهذه بعض وصفاتي السابقة يمكن لكم زيارتها، والى اللقاء. like ازرق للوصفه اذا اعجبتكم، اشترك في قناتنا ليصلكم الجديد. اشتراككم في القناة يساعدنا.